السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دبل ألفا فيديو جديد على شين كوميرسيال نوليدج. إن شاء الله في هذا الفيديو ده غادي نعملوا الدرس الثاني اللي متعلق بالماركتين. غادي نشوفوا لاناليز دو مارشي من بعد ما شفنا في الفيديو الاول ليتود دو مارشي كيفاش كنجمعوا لي زانفورماسيون، كيفاش لي زونتربريز كيستافدوا من داك لي زانفورماسيون. لا ديمارش ماركتين كشفناها بطبيعة الحال، شفنا لي تيب دو ديمارش ماركتين. اليوم إن شاء الله غادي نعملوا لاناليز دو مارشي، يعني غادي نشوفوا داك لي زانفورماسيون اللي جمعنا غادي نعملوا لهم لاناليز ديالهم. بون في الكونطون ديالنا على بركه الله غادي نكتشفوا لابروش دان مارشي بار لوفر، يعني غادي نشوفوا لا تيبولوجي دي مارشي ولا ما يسمى بلي تيب دو مارشي ولا الانواع دو مارشي. غادي نكتشفوا لي تيب دو مارشي عن خلال 3 ديال ليتاب. لو بريمير ايتاب عندنا سولون لا فونكسيون دو برودوي، على حساب كل برودوي وشنو كيستافد منه الكونسوماتور البرودوي والفائده ديالو. ابخي عندنا سولون لو نيفو دو كونكورونس. بون لو نيفو دو كونكورونس يعني واش كاينين لي كونكورونس، واش ما كاينينش لي كونكورونس، واش كيشكلوا علينا شي خطر ولا ما، يعني ماشي في المستوى ديالنا وما الى ذلك. كلشي غادي نتعرفوا عليه. ابخي عندنا لي كونكورونس ديريكت و انديريكت، غادي نعرفوا الفرق ما بين الكونكورونس اللي هما ديريكت و انديريكت، يعني مباشرين ولا غير مباشرين. شنو هما هاد الكونكورونس ديريكت ولا انديريكت. اي بوي الكونكلوزيون ديالنا اللي غادي نعاودوا فيه كلشي. بون على بركه الله عندنا اولا لا تيبولوجي دو مارشي. كيما قلت لكم في الاول لا تيبولوجي دو مارشي هي كنعنيو بها لي تيب دو مارشي، انواع ديال السوق. سنعرفوا هاد لو مارشي هذا كيفاش داير. انا بغيت نفتح اونتربريز، يعني خصني نعرف لي برودوي اللي موجودين في السوق، لي كونكورونس وما الى ذلك. بون على بركه الله كما كنعرفوا عندنا اول حاجه اللي كتنتجها لونتربريز هما لي برودوي. ولي برودوي ديالنا عاده ما كينقسموا لنا لي دو تيب، كيكونوا عندنا دي بيان و دي سيرفيس. عارفين حنا بان لي سيرفيس هما الخدمات، ولي بيان هما واحد لي برودوي اللي هما ملموسين. فكا اكزومبل هنا في الفيديو ديالنا غادي يعطيونا لي بيان و لي سيرفيس. غادي يعطيونا مثلا في لي سيرفيس ديالنا غادي يعطيونا الباي بال او الويسترن يونيون او لي بنك. هادو كلهم كيعطيونا واحد الخدمات اللي واحد الحاجات اللي هما ما ملموسينش، ولكن سو سون دي سيرفيس. ابخي عندنا لي بيان ديالنا هو واحد البرودوي اللي هو ملموس، لي حاجه واحد الحاجه اللي كنستافدوا منها، مثلا لي زيكترونيك، مثلا لي كونسوماسيون كي سون ديرابل ولا نون ديرابل، لي فواتور مثلا. في ليكزومبل اللي غادي يعطيونا الناس غادي يعطيونا واحد لو سمارت فون فهو واحد البرودوي اللي هو ملموس وكنستافدوا منه. بون حنا هنا غادي نركزوا في لي بيان لي بيان اللي هما ديرابل، واللي هما لي بيان اللي يمكننا نقولوا كيدوموا فوق واحد السنه مثلا، باغ اكزومبل واحد السنه. فهاد لي بيان هادو اللي هما ديرابل مثلا نقدروا نذكروا ابارتومون. ولكن كاين دي تيب في لي بيان ديرابل. كمثال عندنا هنايا في لي بيان ديرابل دو تيب غادي يعطيونا. لو بروميير تيب كي قلنا بانه كاين لي بيان كي سون كي تكونسوماو بار الكونسوماتور، هما دي بيان دو كونسوماسيون، يعني غادي يكونسوميهم واحد الكونسوماتور. باغ اكزومبل ابارتمون كيما قلت لكم، باغ اكزومبل فواتير ما الى ذلك. هذه واحد البيان، واحد البرودوي اللي هو ديرابل، يعني صالح، راه غادي فواتير ولا ابارتمون غادي تبقى لك لمده اعوام. ولو بيان الثاني هو ما يسمى بلي بيان اندستريال. لو بيان اندستريال ولا لي بيان اندستريال هما لي بيان اللي كي يعني مثلا لي بيان ديكيبمون. سو سون دي بيان اللي كي تستخدموا عند لي زونتربريز، مثلا لي ماشين اندستريال، يعني كتجيب لك واحد الماشين باش غادي تصنع لك واحد البرودوي. فهذيك الماشين راه كتسمى واحد البرودوي ولا واحد البيان اندستريال، يعني خاص بالمجال اندستريال، يعني المجال دي زونتربريز. لو بروميير تيب لي بيان دو كونسوماسيون هو بنفسه ثاني فيه دو تيب، كينقسم لدو تيب. هاد لي بيان دو كونسوماسيون، لو بروميير تيب ديالو عندنا هنا هما بيان دو غران كونسوماسيون. هاد لي بيان دو غران كونسوماسيون اللي كيتكونسوماو يعني بزاف، ولا كنا نقولوا عندهم لو شيفر دافير اللي طالع بزاف، ولا كي من الاسم لي بيان دو غران كونسوماسيون اللي كتكونسوماو بزاف. لو تيب الثاني عندنا هو لو بيان انومبر، عفوا انورمون، واللي كيتجلى لنا في غادي نقسم لنا الديرابل او بيان نون ديرابل، يعني كيعتمد على لو طون ديال داك البرودوي شحال غادي يجلس لنا. ركزوا حنا على لي بيان دو غون كونسوماسيون واللي كتنقسم لنا لدو تيب. بون لو بروميير تيب عندنا هو لاليمونطاسيون او ما يعرف بالمواد الغذائيه. لاليمونطاسيون لي برودوي اليمونتير، يعني شي حاجه اللي كتكونسوما اللي كناكلوها. باغ اكزومبل دانون مثلا الياغورت اللي عندنا في المغرب، فهو واحد البرودوي داليمونطاسيون كيتعتبر من لي بيان دو كونسوماسيون فينال، يعني داك البرودوي راه غتجيبو غتاكلو زمزم ما فيهاش الشك. ولكن يمكن لك تستعملو في
في حاجات اخرين. فكاين مثلا عندنا لي بيان دو كونسوماسيون انترميديير. هاد لي بيان دو كونسوماسيون انترميديير يعني ميمكنلكش تجيبو تكونسومي يتم بحال الياغورت مثلا، البلي ولا مثلا السميده وما الى ذلك. مثلا السميده ولا الطحين باغ اكزومبل غادي تجيبهم راه خصك دير بهم واحد الكيك ولا غدير بهم شي حاجه اخرى عاد باش تكونسوميهم، يعني ماشي كيتكونسوماو تم. وهنا في كيتمثلوا هاد اوتر هادي اللي عطاونا بوغ pour les biens anormaux عندنا durable كيما قلت لكم هي durable ce sont des produits qui sont durables مثلا des appartements et des produits qui n'ont pas durables كمثال عندنا نعطيو مثلا لي ستيلو مثلا راه هو واحد البرودوي اللي ماشي ديرابل. وهكذا كنكونوا كملنا لا تيبولوجي على حساب سولون لي فونكسيون ديال البرودوي. ندوزو دابا نشوفوا على حساب لي تيب ولا لي نيفو ديال لي كونكورونس. بون بالنسبه لي طاب ثانيه عندنا سولون لي نيفو دو كونكورونس غادي نعرفوا لي نيفو دو كونكورونس يعني كل كونكورون ومدى التيب ديالو بيان النيفو ديالو مدى القوه ديالو على الاخر. كيقولوا لنا 3 فورم دو مارشي تو ديستينغ، يعني كان ديستينغيو 3 فورم دو مارشي، ثلاثه ديال انواع ديال من هذا المارشي هذا، ثلاثه الاشكال ديال هذا المارشي هذا اون فونكسيون دو نومبر دوفر، يعني على حسب لي زوفر يعني اللي كيعطيونا هاد لي سيرفيس هادو ولا هاد لي بيان هادو شحال بيهم اون برونون باغ هيبوتيز ان غران نومبر داشتور. وكان نخليو بعين الاعتبار شحال ديال مثلا كان بحال كنفترضوا مثلا شحال ديال لي زاشتور غادي يكونوا عندنا. نشوفوا لي نومبر غادي نفهموا شنو كيحاولوا يقولوا لنا. بون لو نومبر دو فور عندنا مثلا واحد لو فخور ملي كيكون عندنا ان نو فخور. كيفاش كتكون الفورم دو مارشي؟ مونوبول. نخليو مونوبول ما نشرحوهاش، نشوفوا ليكزامبل ونشوفوا واش نفهموا. اكزامبل لو ان سي اف. مثلا نزيدو اكزامبل اخر كوزيمار ديال اللي كيدير السكر في المغرب. او ان سي اف اي كوزيمار مثلا هاد لي دو انتربريز بالضبط هما كيتسماو ان نوفر. كل واحد فيهم ان نوفر يعني كيعطيوك بوحدهم كاينين كيعطيوك واحد لوفر. مونوبول. كيفاش مونوبول كتعطي يعني محتكرين على السوق. لو كان شي كونكيرون بالنسبه اللي كيضاد لو ان سي اف فكتحسن من الجوده ديالها ودير، ولكن ما عندكش البديل. كاين تران واحد شركه وحده ديال لي تران في المغرب اللي هي اون اس اف، وكذلك السكر كاين كوزيمار اللي هو الوحيد من شحال ولا زال لحد الان كينتج السكر. لذلك فمثلا او ان سي اف كتسمى واحد لوفر، يعني كيورد لك واحد لو برودوي ولا واحد لو سيرفيس بوحدو. لا فورم ديال المارشي اللي كنسميوها عليه اللي كيشدها بانها مونوبول، يعني احتكار ولا محتكر على السوق لانه بوحدو. هادو هما اللي كنحاولوا نعرفوا على حسب لي نيفو دو كونكيرون. يعني راه بالنسبه لو ان سي اف يعني با دو كونكيرون، ما كاينش لي كونكيرون، هو بوحدو اللي شاد السوق. بور لو دوزيام تيب لو نومبر دو اوفر عندنا كيلك اوفر يعني بعض لي زوفر. مثلا عندنا ليسيف، نمشيو ليكزومبل عندنا ليسيف ولا مثلا تيد ولا مثلا اريال. يعني كاين كيلك زوفر. بالنسبه للفورم دو مارشي سي اوليغوبول يعني اوليغوبول يعني كاين داك النوع ديال الاحتكار، ولكن كاين واحد شويه الكونكورون. يعني مثلا كاين تيد اريال اومو، جو بونس ثلاثه تيد اريال اومو اللي شادين المغرب كامل فيما يتعلق بالليسيف. ابري عندنا مش كيكونوا عندنا نومبر دو فخور يعني بزاف لي زوفرور. باغ اكزومبل كيتكون الكونكورونس فاش فهاد لو نومبر دو فخور كتكون لي كونكورونس كنسميو في لو فورم دو مارشي. كاين لي كونكورونس، كاين واحد التنافسيه، كاين لي زونتربريز كيصنعوا بزاف د الحوايج وهي ما يتعلق بالاليمونطاسيون المواد الغذائيه اللي كاينه هي اللي كاينه في المغرب بزاف. بون في الاليمونطاسيون مثلا نعطيو كاين مثلا كتلقى ياغورت دانون بجوج دراهم، دانا بجوج دراهم، رايبي بجوج دراهم وما الى ذلك. يعني كاين الكونكورونس، كاين بزاف د المواد الغذائيه، بزاف ديال الاثمنه، كاين اللي طايح كاين اللي طالع، ولكن كاين نومبر دو فخور. يعني فاش كتجلى لو كونكورونس ماشي بحال لون اس اف كما قلنا فهو بوحدو اللي كيعطينا هو بوحدو اللي كيعطينا واحد السيرفيس كيتسمى مونوبول، يعني محتكر على السوق. من بعد ما عرفنا les niveaux de concurrence, allez نشوفوا les concurrences qui sont directes et les concurrences qui sont indirectes.
qui la concurrence concerne les entreprises qui proposent un même ou des produits substituables. Bon, la concurrence concerne les entreprises qui proposent un même ou des produits يعني نفس ولا بزاف ديال لي برودوي سبستيتيابل باش خرج يعني هاد لي برودوي سبستيتيابل هي لي برودوي اللي كتعوض يعني هاد الكونكورونس كتهم لي زونتربريز اللي كيعطيوك دي برودوي كيكونوا متشابهين ولا بزاف لي برودوي اللي كتكون كتعوض سبستيتيابل. اجي نعرفوا دابا لا كونكورونس ديريكت و انديريكت. هذه كانت مجرد تقديم. لا كونكورونس اي ديريكت كتكون لا كونكورونس اللي كتكون منافسه مباشره lorsque le positionnement des produits est identique. فاش كيكون داك البوزيسيونمون دي برودوي ايدونتيك والبوزيسيونمون غادي نقراو مع لو سيبلاج اي لا سيغمونطاسيون. والبوزيسيونمون هي المرتبه ديال داك البرودوي او الصوره اللي عند داك لاشتور ولا الكونسوماتور فراسو على داك البرودوي ديالك. بون لا كونكورونس اي ديريكت كتكون ديريكت مباشره لوكس لو بوزيسيونمون دي برودوي ايدونتيك. كيفاش؟ فاش كيكون لو برودوي ميم كاركتيرستيك افيك ميم بري ميم سيبل. لو سيبلاج هو يعني داك نفس الهدف. وهنا هاد ميم كاركتيرستيك ميم سيبل ميم بري معاياش مع داك لو برودوي ديال الكونكورون ديالك. فاش كيكون عندك مثلا انا كنبيع لي كلافي ديالي واحد الماركه ب 40 درهم والكونكورون ديالي حتى هو كيبيعهم ب 40 هو ميم بري. هاد الكلافي ديالي راه بلوتوث سون فيل وداكشي اللي عند الكونكورون وهادشي اللي بغاو لي كونسوماسيون. هذا هو لو سيبل ديالهم في عقلهم يعني ميم كاركتيرستيك ميم سيبل ميم بري. وهنا فاش كتكون لا كونكورونس ديريكت يعني مباشره انا راني منافسك بطريقه مباشره. ce qui est le cas de la plupart des lessives des produits alimentaires. عطاونا مثال اخر هنا هو المثال اللي ديال الليسيف لي برودوي اليمونتير. الليسيف كيما قلت لكم مثلا تيد راه كتلقى نفس الثمن مع اومو او بيان الاليمونتير اللي قلت لكم مثلا عطيتكم مثال ديال الياغورت وداناب وما الى ذلك كتلقاو نفس الاثمنه. وبطبيعه الحال حتى لي غروند لي برودوي دو غران كونسوماسيون اللي شفنا قبل اللي هما كيتكونسوماو بزاف. هذه فيما يخص لي كونكورونس او بيان لا كونكورونس ديريكت. نشوفوا لا كونكورونس انديريكت. يقولوا لنا لا كونكورونس اي انديريكت. لا كونكورونس كتكون غير مباشره فوقاش lorsque le même besoin est satisfait par des produits n'ayant pas le même positionnement. فاش كتكون انديريكت يعني فاش كتكون داك لونتربريز كتساتيسفي لي كليون ديالها كتساتيسفي لي بوزوان بحال كتلبي ولا كترضي الحاجيات ديالها بحال من نفس لي برودوي اللي كتنتجهم لي كونكورون اخرين. مثلا كمثال ما عرفتش المثال قريب ولا لا. مثلا سامسونج والايفون. مثلا الايفون عندها واحد شيفر دافير صحيح عندها واحد التاريخ قديم لي برودوي ديالها ما كيدخلهمش لي زونتي فيروس مزيانين معروفين بالجوده. ولكن كاين واحد كونكورون اللي هو مثلا هواوي بداو كيبانوا مؤخرا بلا تكنولوجي ديالهم لي كاميرا ديالهم يعني راه كترضي لي بوزوان ولكن واخا راه ماشي في نفس البوزيسيونمون ديالها. يعني واخا دير غادي تلقى الابل كيتباعوا اكثر من هواوي. هذا كمثال يمكن يكون قريب يمكن يكون بعيد ولكن حاولت نقرب لكم لا كونكورونس انديريكت. بون لونتر عفوا بون l'analyse de marché كانت هي هذه. ان شاء الله الدرس اللي ماجي غادي نشوفوا لا سيغمونطاسيون لو بوزيسيونمون اي لو سيبلاج. نعاودوا بعجاله شنو قلنا من الاول. بون ذكرنا لا تيبولوجي دي مارشي ذكرنا على حساب الكونكورونس على حساب لي برودوي. شفنا بان لو برودوي كينقسم دي بيان دي سيرفيس لي بيان اللي هما ديغابل اي نون ديغابل. شفنا لي بيان دو كونسوماسيون دي غران كونسوماسيون اي لي بيان كي سون انورمون. مثلا شفنا دي بيان كي سون انورمون ديغابل مثلا لي فواتير. شفنا لي برودوي دو كونسوماسيون مثلا اللي قلنا لاليمونطاسيون ديال المواد الغذائيه. شفنا لي نيفو دو كونكورونس وشفنا بان مثلا او ان سي اف محتكر على السوق. مثلا قلنا لي برودوي داليمونطاسيون كاين لي كونكورونس ما محتكرينش على السوق يعني كاين بزاف لي زوفر.
يعني لي زوفر كاينين وتا لا دوموند كتكون عليهم. اي بوي شفنا لا كونكورونس ديريكت و انديريكت اللي قلنا بانك تكون ديريكت فاش كيكونوا لي ميم كاركتيرستيك لي ميم بري لي ميم سيبل، و انديريكت كتكون فاش كتكون لي ميم بوزوان اي ساتيسفي ولكن ماشي نفس البوزيسيونمون، يعني ماشي نفس المرتبه. جو فو ريميرسي بور فوتر اتونسيون، ان شاء الله انتظرونا في فيديوهات قادمين، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.